صباح الخير من جامعة الحمدانية مع زميلتنا ملكة جمال العراق ماريا فرهاد. شلونك؟ الحمد لله، شلونك، اخبارك؟ ان شاء الله بخير وعافية. اهلا وسهلا بك. شو تحبين توجهين كلمة قناة عالم تدريس؟ احب اقول انه هذا الولد يجنن، تابعوه. شكرا. قناته كلش حلوة وانا اتابعها دائما، وهو زميلي بالجامعة. انا دا اداوم، رجعت اداوم من امريكا لانه الدراسة اهم شيء بالحياة. صح. طبعا ماريا هي من جامعة الحمدانية، قسم علوم حاسبات. حاسبات. مرحلة ثانية. مرحلة ثانية. اهلا وسهلا بك.